زول فلاون غنكمل لا بريزونطاسيون لابليكاسيون و تدرتيو الساكي غنهضر في السيتويان يوك لي جروب دو سيتويان السيتويان يوك لي جروب دو سيتويان ثني ناف لي لونغلي فوايي سيتويان اثنيه ذاكي كان لي سيتويان ذي تدرت ذا شوت لي سيتويان أين يعني ناكو يغاشي تدرت تحوزات ديالنا لا لوا تدرت افري دير يقوانن اكو قلان دي تدرت نزمر اف نابليكي افي غاشياك فوالا ذويكيا إد لي سيتويان اباري لي سيتويان بنكليك كافلاس الله يبارك نساع 2870 سيتويان نساع ذيك السن ذاكيا plusieurs informations sur les citoyens. Chaque citoyen, par exemple, il appartient à un foyer. Un citoyen ou un foyer. Pratiquement impossible. Chaque citoyen est associé à une fonction. Chaque citoyen ils ont un profil. Est-ce qu'il y a administrateur, khatin et tout. Ils appliquer une date de naissance. Associé la date de naissance. Il y a l'email. Mais c'est un email. Parce que c'est un mail qui a de l'email. نشجع des messages. Par exemple, la réunion pour la semaine prochaine. نشجع un message pour la semaine prochaine. Numéro de téléphone. On peut le contacter. Est-ce que est-ce que c'est un responsable de foyer? مثلا نلقى الفوايي عندي لا نلقى النوينس البرينوينس نلقى السيتويان نلقى الديتاي من الكرا الديتاي نفاط نماركي كيف لاس نرو مارك نعرف نرنو فلاس نلقى لا دات نيسونس نلقى الايميل باش نرنو ان ايميل نزمان نكتب ديريكت هكا يقد كلي كيف ثاقي اختار ثاقي قرات اسك سي ان ايميل فاليد نا خاطئ ثاقي نيميرو التليفون غنكتب نيميرو التليفون ينس ذاكي سي لا فونكسيون ذاكي ما هي كان لا فونكسيون ياكي بار اكزومبل و تنسعارها فندقت لا توت اون ليست مي سوبوزون تنسعار لا فونكسيون ذاكي نزمر تتنرنو لا فونكسيون اجوتي نرنو لا فونكسيون سوبوزون سي ان فوايي دا جديد نروح نرنو ان سيتويان مزيود نكريا الفوايي زعما دوح هذا درنا فيها نوفو فوايي فوالا شنو اللي يظن شنو اللي يظن ذاك بون البروفيل كيا يقف نخدم كنا عند النظام نعمل إلا ذا عند الادمنستراتور ذاكي ذا شو الجروب سونغينس سي جامي ذي تدار يعني حويج الجروب سونغا جيون ساعة موفين حوايج ذامان بي بوزيتيف بي نيجاتيف ا بي بوزيتيف نزمر اسكا نيفو الكوميتي نزمر نريكوبيري يوك لي بي بوزيتيف الا دي تدارت نزمر نكونتاكتي فاسيلمون ما فكنا دما التليفون اما الايميل اكن اضروحن استكسني ذمن او موفين ذاكي ذا 20 ساعة اسكي لي ادولت ستادير مي عندها باغ 18 سنة نار ادولت اسكي لي ديسپونيبل ما الا ديسپونيبل ما الا خامي كتيا ما الا ذي تدارتي كتيا يعني اذا نزمات هكاكيا تيا كل جورني لا سومان انا يزقا ذي تدارت نزمات نخدم بلي لي ديسپونيبل اكتيف اسكو سي اون بيرسون تزمر تخدم
بوكو بلوس ما تزمر تخدم ديسپونيبل كي بوكو بلوس تو سكي ريونيون اكتيف كي اسكي ساعات تزمر باش كنزد نساواي هذه خدام يفاقيتو مد نفا الفولونتاريا ناشوس كيز مد يفا هذا خدام اسكو واكس نا ريسبونسابل دو فوايي ريسبونسابل دو فوايي سي لي ريسبونسابل دو فوايي صافي دير نزمر ما مدنيني ما نخمم يفوت زي تدارت نتا باغ اكزومبل ترفض يزمر ذي يفوتي نغوي تفوتارا ما يدلا نتا باغ اكزومبل ياش فافاس نغوياش ما نتا الي ريسبونسابل توت لي ديسيزيون توطفن باغ اكزومبل دي تدارت شغل نتا فريدي ما كدنيا ضكي باسكو نكودي اون ديسيدي دو خمنا بلي واقع كالك بار اللي ريسبونسابل دو فوايا اسكو دار كازنا تامطوط ماسكولينيا كاع رادي ما يدي ونخدم لي بروبليم دي تدارت بون القانون تدارت يزمر دي صولا ما يسوف دي تدارت اني اذا لوفر بال دروا اكو ري شغاي اني انا باغ اكزومبل اني انا تدارت باغ دي كوتيزاسيون اما دي خدمة اما لي ريونيون اما مي براسك ما يساع كالك باغ يحرك نايساي حاجة قد تخدم ودي تفاث دارت دفير ديا ذاكيس كي دار كاز مزايد يدار نغيموت ذاكي سبيسيال اكين بون يكريزي باسكو الفوايي اكين ني با سبيسيال مي سبيسيال اكين ممكن يوندنا ما هي الفوايي لي سبيسيال السيتويان يناس لوجيكمون يقد هي سبيسيال لا شكتي ما هي كمان ساك سي كوا ان سيتويان سبيسيال باغ اكزومبل يوين يزدا تدارت نظن يزدا لي تدارت لنا باغ اكزومبل نوطار كوميتي دا نوطار فيلاج روح انت في كنات باغ اكزومبل الصديقه كون يدير لوجيسيال نبغى تنساعدي كوم كوا ويجيني في كنات الصديقه غير تدارت سوبوزون تدارت في الصديقه تدارت خاطر ذاكاين يعني ندير من سورتو نغاين يعني باغ اكزومبل الكران الماتيريال نغاين يعني ني في تويك سي توجور سي لي بيرسون كي سون ريسبونسابل ديريير ماشي لي فوايي نا ماشي داين النظام صافي مثلا باغ اكزومبل تدارت عبارة تدارت في كيارد باغ اكزومبل الصديقة نزماتي نكريو طونك فوايي سبيسيال ابري ما نروح على الصديقة ني سنيني ويكي هاد نختار هاد نكري لا بيرسون سبيسيال باغ اكزومبل لا بيرسون ني دي الكوميتي نسن غاني وسني ولا هو قاعد كانت صديقة اونو الكوميتي ياكي انسي تسويت ناضي بعض خامنا ندني يظن يروح حد فوالا يقويا دي باغ اكزومبل دو ماتيريال نغندون باغ اكزومبل لا ميري فوالا ذاكيني شوي ذي دي كايا كواتني نتكريا اوطونك سبيسيال ما تزرم ديالنا شاك فوايي كي الفوايي شاك سيتوانيان باش يغدي تكست داخل فوالا ذاك نسيت نكاز نكريا باغ ابي بوزيتيف الجروب سونغينيس داش يساعد شاك سيتوانيان يساعد باغ اكزومبل اشو كل ريونيون اني ذا لي كونسيرني يقضي يحضر برا كاع الناس كيحضر ما يحضر راه ذاك شاك لي طرافو اني ذا لي كونسيرني هذه خدم برا كاع الناس كيخدم دار يخدم مالا ذاك شو اللي عندك اشو كدي صدقي تدارت عندك اركازاكي اذا ريمنيس روح ندغر تدارت ذاك راه ديفان ذاك عندك ستايس تدارت سوبوزون قد ندم واقي مثلا 4222 دينار كاع كوس خما موديفيي قد هذا كاع ندير ستايس سوبوزون ثاني دنيا يفكثتيت ما يفكثتيت ثا سوبوزون يفكثتيت دا ساكا تاسست البرميي مي يفكثتيت دا ساكا اونريجستري مقدا كي تبدي لا كولور اوكي مثلا ذاك روح ديريكتومون باسكو ثوس نتا سالتين مي كنت روح على ذاك اكتواليزي ادنا فوالا مثلا ذاك ثا يوغا مع الناس يخلصات ذاك مع الناس لاين خشمن دي دريبنيس ارتدات ثاثاكيا نزمر بس نخمم قلت نحوج غيرها ذاك ديبونسي بس نحوج غيرها داكيا كيف نحوج غيرها لا كولور كاع قارد بلي ستون روسات قدريمن اون دات تتبانت سوزكوا جروب كاع
يقار داك أركزاكي شاكو لي جروب كيكتكي إلا ذي الجروب إكس باغ إكزومبل جروب ان بار فوايي جروب كوتيزاسيون بار فوايي جروب أكتيف أدولت لي ديسپونيبل لي ماسكولين لي ريسبونسابل تو لي سيتويان لي زوفريي فوالا ويجي صافدي إلا ذي 10 لي جروب يقلا وأركزاكي بيان سور نزمر أثنافيكتي ديالنا هار دوطر جروب فوالا هكاك ويجي تسكت داك لي ديتاي أين يعني لا بيرسون صافي دير ليها سكان باغ اكزومبل دي شاك ليست يقد تزرب بلي كنت كليكا ذاك في امبريمي ذي يديفك لا بيرسوناكي اشوك لي رينيون يحضر لا رينيون تديا في شوك ذاك مرة با ذاك ذي يديني سكي لا يحضر ما يحضر ام ذاك يسوس كاع ما سويا شي فوالا ذاك في لي طرافو ذاك لا نسين كنت كليكا هذا كيف بوات كليكا كان فم زوارو ياكي مي سي با ميشون هذا يحضر ذي سين لي طرافو ياكي هاني ذا اباري عندي قلا اني ذا ويا شيت نسيت سويت فوالا مي يتو ياكو اشو النظام ذاك لي روسيت لي ديبونس كيف نسى ذا نزمد نمبري ذاك لي ديبونس ذاك لي روسيت بار فوايي لي روسيت بار سيتويان بار اكزومبل هذا ذاك ستي لي روسيت لا رستا بلي سي 0 دينار ذاكي ذي لي داتاكي كيف نزمد نامبريميو ذاكي لي جروباكي كيف كاخما هكا ليست دي جروب بون ذاكي جروب دي سيتويان كان من زمار غنخدم ذا طايا هكاكي ليست دي جروب دي سيتويان بار سيتويان بار اكزومبل كوي كليكا ثاكي في ليس اي ديف كثر سيتويان ديف كلي جروبا كون ديك كلا الا كوا ماذا نقالو الجروب اكس فوالا اشو النظام ذا ذاكي ما هوايا كنت كليكا ذاكي ساعة ليست ذي لا ليستاكي عيني يعني لا بيرسوناكي كي باكسون ليست دي سيتويان صافي دا فيشي لا بيرسوناكي كان ذاكي اكتيف بارفوايي تو ياك باغ كنت كليكا في ذاكي لا بيرسون كان يدير فيش يوث باسكو قيد داخل يوث لا بيرسون تاع لي احمد لا فواقد اي تاع لي احمد البرينون تو ياك هذا البسيدو كيف تاع لي احمد اي تاع لي احمد ايتو كثر ذاكي زعما خدمه فيرمي ذاكي صعيب اجوتي ياكي بيان سور باش تعرضوا 20 سيتويان يقد تصاوب لي ضروات داكسي متصايله لي ضروات داكسي زعما تعرضوا للسيتويان باش تعرضوا لان سيتويان سي كلير باغ اكزومبل اف مهداوي قصد هكا الفوايي مهداوي قصد اسنيني ذاكي باغ اكزومبل لو نو مهداوي رمضان باغ اكزومبل رمضان ذاكي ريال ناسيونالي كتب داد نيسونس سبوزون 2005 تليفون ذاكيني اوطونك ذاكي باغ اكزومبل نخدم شونتي بي ارتيسان étudiant واش étudiant سي étudiant غنخرج تاني étudiant le groupe sanguin c'est positif est-ce qu'il est adulte non est-ce qu'il est disponible supposons oui actif oui responsable de foyer non est-ce qu'il est gaz oui gaz est-ce qu'il est radié non décédé non est-ce qu'il est spécial non ذاك برين خدمة مهداوي ورمضان كوس خدمة هكا كيقبض بهذا تصرنو لا نوت رسيني نو كدور حار ذاكا لوجيكمون هذا هي في كيفي تكس كليكا في موديفيا هذا مهداوي ورمضان رينا سينيالي 2005 سي ا بوزيتيف كل الدنيا كل يقد ابري فوا خماس كل الدنيا لي ذاكي بيان سور جامي يحضر لا ريونيون لي طرافون لي روسيت لي دي بوست لي جروب بور لانستون il est désactif disponible masculin étudiant tous les citoyens ونقول عندنا يلك وهراسل ميدا شي زمر عندنا ولا باغ اكزومبل واقي لا ذاكي ليست دي سيتويان ذاكي بون اجوتي
ذاكي باغ اكزومبل ذاكي موديفي سيفيت كليكيا فيه وين باغ اكزومبل هادي هكذا يسوينا كاع خير هيتالي و اركز هاكي باغ اكزومبل هيتالي وحمد نعمل شركز ما موديفي مسا الدار ولا موديفيكاسيون voilà je peux le modifier sinon je ne peux pas le modifier هكاك هاد نروحها رواقيا الربح باغ اكزومبل هيتالي وربح ماشي ساهل ذاكي باغ اكزومبل ذاكي زمرا لا كولوني كي تماتي دار هكذا بفوايي سيبوزو مهواية ترجع رزا ثاقي مهواية باغ اكزومبل امزيك اسخم هكا امزيك يدي فيك لي ديطاي في اللاس مي يكون نروح هاديك تاع ايطالي واحد من ذاكي ونعطيه لي ديطاي نتاعك في اللاس نعاون دي فوا فوار لي دروا داكسي بشكل اكشما غاف موديفيا لا سوبريسيون لا سوبريسيون كنروحها ايطالي واحمد سوبريمي كي زعما باسكو سخميت عند النظام مي بار كونتر رمضان اني مهداوي رمضان كوس خما سوبريمي يدي اشبي باسكو سخدم غير عند النظام كوس دير اسيني روحات سوبريمي كاينين وين بيان سور تو بو سوبريمي afin de requérir, je dis supprimer, actualiser, afin que de recharger la liste des citoyens. Imprimer, vous pouvez cliquer sur imprimer par exemple liste des citoyens. Vous pouvez cliquer sur la liste. Il afficher les différents citoyens. Il afficher les 2000 et quelques citoyens. Il afficher sur 109 pages. نساعد عنا يكون باغ اكزومبل لقيت توجور لي سيتويان ارتيكل عندنا باغ اكزومبل بار فونكسيون الفيشي اكزيستي هنا بون داكور نسينا باغ اكزومبل ليست دي سيتويان ماشي ريسبونس سيتويان اكتيف على بارفوايا نخمم كاكا هيدي افيشي لي ديفيرون سيتويان بارفوايا زعما د دوموندي ديال كل وين autant de documents d'impression que كنت تيماجيني ذاكيني نيد نخدم بيان سور هذا ونتنيد نخدم امكي كنيا يتفهم كون بيان سور ذاكي نزمر يكون كليكي ذاكي كان نزمر نوريجستري في شي بي دي اف هذا سيبوزو تتوالي مملك لا مازالش معاه أنا تتوالي واجي باغ اكزومبل ثورة ذا يديروه الفيشي بي دي اف فوالا اكسبورتاسيون تيرميني ميرسي جيسبر بيان ثورة دياليا بون ثلاثة نزمر بس نخدم هكاكا هتنسنس ثالواي مايو يدوي تانو كنعدي على روجة تنسايا شدنا ند عقيا في امبريمي كنروح على غرفة النسايا لي دوكيمون ياكي لوجيكمون لي دوكيمون الواقع هذا الفيشي بي دي اف نقول اش هيقول لك 156 باج يقول لك هذا واقع كلش مثلا هذا خاي يلي حاجكم كنيس ايتالي واركاز ايتالي وحمد فوالا نسيت سويت البسيدون ضد نيسونس يدير كاكو اينوكو هاد حوايج كيكا فوالا ثورة سنرد نواي صاد ليكسبورتاسيون اكسل يكون ما هوايا غير مرة ناحر ذاكي 2870 هاتني لي 2870 غادي نخدم هذا 2870 جينيري فوالا سي بون دورا ندير فيش هذا لي 2870 هذا
2871 اشمي باسكو ثم زوالو ثاقيا سيتويان فوايي سي دون لي كولون. فوالا اشو النظام نساعد ذاكي بيان سور ما لامبريسيون نا ليكسبورتاسيون اكساليتو ياك ذاكي يفو توجور فوار لي ضرورة اكسيون ذي اكسيون ياكي اكسيون ياكي على سعر يوثي حاجة باش كنا اوليو دو شاك فوا نتسدم يون يون اثن تموديفيا نتسدم هكا يون يون اش نخدم هكا باش كن باغ اكزومبل اثنا راه ne sont pas disponibles. زمرا نروح على الغرس هكا نتسيليكسيونير باغ اكزومبل ويقاثه ريسبونسابل فواي كنروح على ذاكيا سيدي ريسبونسابل سينيغ نو هكاكي هاني ذا دي السادة ماذ امغي اسينيغ نو فوالا دي السادة اما ذا مغي هذا وغاية ce ne sont pas des responsables du foyer mais ثوري كثنا لا c'est des responsables معاك bien sûr c'est pareil pour le sexe مثلا féminin masculin actif نغايا adulte نغايا responsable نغايا disponible نغايا je peux leur affecter une fonction لأن c'est un administrateur par exemple ouvrier retraité ما يأخذ mécanicien maternel لقى هذا نرى لا فونكسيون سن نرى كسيدي الديراكتور enregistré هذه يوغا سيدي الديراكتور aucun souci. Voilà. ماذا كاع ما يي باغ اكزومبل ان كونت نا ان سيتويان يشمد الكوميتي يزمر يتاكسيدا لابليكاسيون سوبوزون الماسون ياكا ايتالي وا مبروك نا ندميون ايتالي وا مبروك ماهوش تروح هكا تكليكا في سينا بلي واقي ستاند ادمينستراتور هذا وغاية ادمينستراتور شو البروفيل ذاكي لا ادمينستراتور الا كونسلطاسيون كان تو هو كركز كيما هو خما بلا ديز كونسلتي كان خما كونسلطاسيون كان ماذا يقف خدمة كونسلطاسيون سونز امبريسيون ستادير نوفر با دامبريمي اسخما هو كونسلطاسيون سونز ارجون اسخما هو ستادير ديز كونسلتي كان يعني تويري ذريمن ذاك اسخما ادمينستراتور سون ارجون ادمينستراتور دير برسك يساعد تولي الضروة صافين يعني نذري من وري تويا غيتو ياكو ماذا البروفيل ني يقلن داكي وتسعي غيرها يفغي غوتسيا غاز ما خما داكي اجوتي هاد كريا البروفيل ينو هذا السميع هذا داكي سفكاك لي زوتوريزاسيون نيسيسير اكو بارتو هذا سفكا لي زوتوريزاسيون نيسيسير اباري سي بون هادي وغاية ديسا لي الدروا اكو كياقن اسخما المود اسخما المود باس هادي وغادي لا فينيتر كونيكسيون ديال الديماراج هادي يتفهم سداخينيا يعني ذا يشوف دي يختار سميس ديالو المود باسينس هادي وغاية دي التاكسي ديال 20 ساعة ديالنا ثورا كاكيا نورمال ماين يعني كل السيطوانيا باسكو نعاونت كلش ثورا نغاية لي جروب دي السيطوانيا ذا شوثي شاك جروب دي السيطوانيا 20 ساعة سداخل نساعة 20 ساعة داخل لي جروب دي السيطوانيا نساعة un ensemble de citoyens un ensemble de citoyens il peut servir فطرس الحوايج باغ اكزومبل داكيا جروب كوتيزاسيون بار فوايي باغ اكزومبل شاك فوايي ندم ان بيرسون باسكو نخدم بار فوايي دي كوتيزاسيون شاك فوايي ندم ان بيرسون غادي نكري سي ان جروب اني ذا شاك شهر انا بليكي في اللسن غتخلصن ان كوتيزاسيون ديريك تنروح عاصمة نوض الله كايسا كوين يعني يذريمن غتزرى مامي فاسيلمون تجينيرير باش كني غادي يخلص ديالنا نساعد ديالنا جروب باغزون داكي جروب جي كا ال او تي يو دبليو وكي باغزون سي دي جروب خديم دي جروب خديم ذا شوثن باغزون دي تدارت اخدين ماشي شاك سيمان انا شو نتدامد انارشيكمون لي بيرسون يخدمن نو نفرقيتن سي دي جروب ا بي سي دي شاك جروب يسا ان انسومبل دو بيرسون اباري لي جروب ني فوالا خدمن اباري ذي تدارت فوالا خدمن يلي وين داشي خدم افريد ذاكي فاي غادا تيتيني اباري ذا غدا شي قلان ما راه خدمنا كندي تدارت
باغ اكزومبل تيدمر سي باغ اكزومبل الجروب ا الفوندرودي ياكي غادي يخدم دي تالون داروا الجروب بي غادي يخدم دي تالون داروا سي ياكل دي تخدم دي تالون داروا انسي دو سويت فوالا اباري ديالنا فوالا اون فوا باغ اكزومبل ديسيدي جروب ابار اباري ديال نساو ديالنا باغ اكزومبل جروب دي ماسكولين دي فيمينين فانويا الجروب دي ميدسان دي تدارت لي زارشيتكت لي ماسون لي مونوفر اي تو ياك نزمر نفوق ذا خياكيا اباري ديالنا نزمر ذي نخدم باغ اكزومبل هاد روحا نبغى نخدم دوك سكواس اون جورني يعني باغ اكزومبل لا سيكوريتي دوك خدامين يعني لا سونتي كوم كتعرف ضي حاجه عامك اني ذا تعاون بوكو بلوس اكل لي ماسون لي مانوفر كذا كوك خدمن ياخذ معاك ساعه شويه يعثف زمرا باغ اكزومبل نروح على الجروب دي ميدسان على الجروب سمير سونتي نا انفيرمي نا شو باغ اكزومبل وين نروح خدمه لي تريتمون في اللسن نضاف في شويه سنين فوالا تكون وي فوز كونسيرني بار ياخذ معايا كينا شو يقدر بروغرامي بدا شات بروغرامي ميتو ياك شو يخمم من جورني طرافاي تو فوالا باغ اكزومبل ستادين زعما لاكسيدي رواندا غهوه باغ اكزومبل ذاكي جروب دي فيمينيس في الكليكا ذاكي فلاس ديالنا هاد روحها ذاكي حاشا هي وين يقلان داك حنان فريدة أمل طاووس مريم دهية مجدودة انسي تسويت ذاكي باغ اكزومبل ذاكي حاشا هي وين يقلان داخل يقد نروح ذا عندنا ذا داكي باغ اكزومبل فامو فوايي فازا الجروب دي فامو فوايي نشوف هاد كليكا في اللاس اي ديفك تيجيني ماراس دي فامو فوايي اش حيقلان 249 سيبوزون هاد با جروب دي زانفيرمي هنوكا خدمن اوطون كانفيرمي هاتا لام 23 نجي باغ اكزومبل لازم نتفكر هاد حطك سيدي هاد خبر طارتمون ميم داكي في اللاسن ديريكتومون هنوكا قلان في دي سبورتيف دي تدار مثلا كخمسة سن ويجي عندنا كيف جو بو فار دي تريتمون في اللسن اي تو باغ اكزومبل جروب ار ويا لي بيرسون كي قلنا داخل دي جروب ار هاثني هذا ويقول الجروب ار وياك يا بدي لن داخل فوالا ذاكي ابري ديالنا زمرا ذي افيك لي بوطون ويجيني باغ اكزومبل هذا يعني إذا باغ اكزومبل disponible active décidé adulte homme spécial groupe date de naissance et tout ذاكي je peux effectuer une recherche يعني إذا facilement créer un autre groupe par exemple je veux juste ouvrir les responsables par exemple يقلان disponible responsable disponible par exemple لك ديجا زعما لأن السيناء قضيين نو اكتيف نعرف هذيين اكتيف سيبوزون هذيين مثنى بيان سور هذيين باغ اكزومبل بيان سور ادولت هذيين باغ اكزومبل تاع دير كازن سيبوزون هذيين وتينالا سبيسيال فوالا فوي كاش حيتسن شحال تختارها ف 299 زعما خمس نخما كتني تسيليكسيوني افيك كونترول ا créer un groupe سميه responsable disponible par exemple سميه groupe responsable et disponible هيا اسنا قال لي responsable et disponible enregistrer هذا شي رديفا فوالا فهذا فوالا ثنيه شحال 899 ثنيه ذي هنا ثاه ويجي سوسون دي ريسبونسابل ياك يو كان اسخم هكا مثلا ذاك هكا كان يخطي قد كساك لي فلتر كاع ذاك خطي ذاك نو فلتر ذاك نو فلتر هكاكا فهنو غايت
ار 2870 وكذا تكري الضحى الجروب قد كريا ذنجيرو مايكا هذا 899 ذويجا تكريا لك ثورة فوالا ثورة يمكن أن نغير ذاكيا لا ليست دي جروب دي سيتويان هاثنين ذويجا مام يكون مهوى ونحضر وين نعد نخدم ثورة يكون كلي كذا فروشة شاقي أسيني ريسبونسابل هذا وين كيتكريا ثورة ذويجا كندبل كليك يدي فيك لافيشاج في اللاس you can bien sûr ذاكي سا ajouter modifier supprimer actualiser imprimer ذاك l'exportation Excel ويجيني il a partout imprimé كنت كليكا في imprimer les groupes par exemple les groupes جمارة voilà صح هكا problème d'impression معليش وجي imprimer les citoyens يجي par les citoyens par groupe de citoyens bon il y a un petit problème يا قبرتي بنوي ذا شوف bon تلاقي حاجة من الانفورماسيون كان وسترنا على ذا خيدي في يجي par exemple هتكريا par exemple un groupe نسميه دي او groupe par exemple D et E supposons نسموه enregistrer كود ظهر importer يجي importer هذا دي او كد نسيليكسيوني زعما غدر هذا سينير نو صار خسي يق كود ظهر ذاكي غوراس سيني importer as d'importer tout ce qui est D importer d'accord après d'importer tout ce qui est E ok la logique كنت كليكا في كنا نسخمع موديفيي يفكيت 68 بيرسون يقلل من لي 68 بيرسون يجي يقدر حار دي كنت ازايلي وندكس نشحي يكسا لي بيرسون داخل موقي دي سا 34 E يسا 34 voilà ça veut dire j'ai importé les données ville D ال E ذاك شي تساعة نعاود ساعة جروب سيتويان لا ديسكريبسيون يلس ذاك ساعة ديسكلي اكتيف نايا ماشي ديما ناس ان جروب اكتيف نا إني با اكتيف سيد إلي اكتيف باغ اكزومبل كان واحد نخدم خديم صافي دير خديم مني جو بو سيليكسيوني الجروب هذا راح يخدم مي ماذا إني با اكتيف ما روح تسيليكسيوني الجروب او دي صافي شي راه ميم با شي باسكو جي ديزاكتيفي صافي باش يدي افيشي يقد كليكا في اللاس اثر اكتيف باش كنا يدي افيشي ذي لي جروب باقي تاعنا باغ جروب سيتويان غدي لي ذاكي عند كل ريونيون يحضر يعني اذا ما خما لا ريونيون سيليكسيونات بدي سي الجروب دي سيتويان او كي كونسيرن ذاكيني جامي مي بار كونتر demande des travaux est-ce qu'il y a des travaux اني ذا سيليكسيونات الجروب ما اذا وين سيليكسيونات الجروب لوجيكمون يق هذا يديفن فوالا نجد انه كواجي ما يساعد نعمل هكاك شو يساعد النظام سوبريمي سوبوزون يقدر روحها هذاكي الجروب باقي دي اي او تحوج غارة ما تحوج غارة كليكا على سوبريمي يعني فوالا تو بو سوبريمي سو جروب باسكو تسخدم غير عندك النظام اوكي اوب لي جروب كومبليتمون اروح bien sûr pour supprimer modifier importer ajouter il faut avoir les darwa انتو هذا لي درويش اش اسمها تخدم باقي actualiser مع دارو شارجير ويك imprimer c'est l'impression Excel ديالنا سي مكيس قارني ليك اكسل هكا سي ليكسبورطاسيون اكسل ماشي قلنا ذا ذاكيا لوجيك مثلا كني بون يا شي توتي تصوفي شي هذا ذاكيا اللي دي جروب سي دي جروب بار ديفو يقول تزمير ثلاثة نتسومبريمير ثلاثة نتموديفيير ولا باش تواليم هذا مقيفت هكا سيبوزون تتواليم voilà la fenêtre à citoyen par groupe de citoyens
هكا جروب دو سيتويان ذاك لي سيتويان كي ابارتيان جروب كوتيزاسيون بار فواي مثلا هكيلي فوالا هنا لي سيتويان ذاك جروب كوتيزاسيون ذاك ذي الفواي كي لا يون ذاك لانسي اون رياليتي خاطر ذاك يقصد دو بيرسون باغ اكزومبل لا دي خصن خاطر ريالمون ذي الفواي اللي لا داخل سين يخمن نكوني باغ اكزومبل نحتفيت سوار غاز فوالا فوالا ذاكي سي بور سا إلان ذاكي لي إلان سين لا شو باغ اكزومبل إنسا هذا إنسا باغ اكزومبل نافيكتي ان سيتوين بور ان جروب باغ اكزومبل نروح هذاك باغ اكزومبل جروب اف كتكليكا في الجروب اف ذاكي يدير فيشي لي دوني كي قلان يعني الجروب هاكا ذاكي يدير فيشي لي زوطار سيتويان ذاكي يقدر نذكر الجروب اف زمرا غدمع نيمبورت كي اضوحا ثرنو على الجروب اف كوم زمرا نيمبورت كي دي الجروب اف تيتكسا فوالا واكي سي كوم سا كسا مارش ما كليكي فاكي سخمار فاكي اثي تكسا ما كليكي فاكي ذاكي اثي درنو اي تعلي وحمد دينا باكزو كليكا في الليس قد نروح هذا ثاني تعلي وحمد باش اثي تكسا سخماكا اي تعلي وحمد هذا فوالا ما بغي غدير كلش كليكا فاكي اي ويجي مراتكش من دي الجروب هاكي ما بغي تكسا كلش دا كليكا ذاكي دوغينو كرتا فوالا ذاكي ما خما لا روشيرش فات تحوسها ان بيرسون بون ذاكي ستادير تحوسها فوايي باغ اكزومبل لي هو ذاكي يدي فيك اكو هذا كذا كنت لي فوايا اكسانك علي هو مي يو كان هاد ما باغ كي ماشي لي فوايا كي مانتيراس سوبوزون سكي مانتيراس تاكي كتحوسها في البرينو سينا باغ اكزومبل طهار فوالا سي عاصم الرحمن الطهار يعني ذاك لي سبيسيال سي ان كوميرسون سبيسيال قرناس فوالا كينكايري الطهار باغ اكزومبل ابري واقي باغ اكزومبل هاثي دار نوع الجروب هاكي سي فات لي كذا كثي دار نوع الجروب هاكي وكسيريكا سي ان غوطون دو فلتر نيسيسير باش كني هذا باش كنا خدمه سميس ادفلتري لا ليستينو باغ اكزومبل ذاك زعما تختارا زعما تكريا ثورا كي ان جروب اونتر 20 ans et 60 ans هاد كنا غونتر 10 ans et 20 ans ذاك سيني دير كازين كان الكازين تيا وين لي ديسپونيبل لي زادولتي تو ياك شكون لاقي باش كنا طبيعه ابليكا الفيلتر يقاس ابليكي الفلتر سور لا ليست يقاس كوشير ابري اذا ما كوشير تما سخما كاكي سي بون بري يبقى تخمع واكي اوتوماتيك مع الناس ديك هذه خمام بتي شونجمون ذاكي ديريكت هذه ديكلونشي هذيك دي سايا انك اللي تخدم دي كوريسبوندون باربا الفلتر نيك مو تخدم غير اوتوماتيك صافي دير يقام كليكي في الفلتر كي سوبوزون ترجع كاني با اوتوماتيك دا شي فغير تو سكي فام يدير فيشي لي فام نخط يدير فيشي لي فام يدير فيشي ديسپونيبل اكتيف تو ياك هذه باغ اكزومبل اونتر 20 ans يكون 30 ans سوبوز 30 ans كنت كليكا في الفلتر والله هذا كويش طاس هكا ميو كناس كليك هاي واقع كاكي سيني هذا كاع ير 10 ans 20 ans كما كان هكا ديريكت ترجع لما كليكا في الفلتر باسكو جي اكتيفي لو فلتر اوتوماتيك فوالا بري ذاكي باغ اكزومبل chez des manas, les groupes c'est le groupe des femmes entre 10 ans et 40 ans qui sont disponibles adultes, actifs, ainsi de suite. Voilà. Une femme qui n'est pas adulte, ça veut dire mais مثل adulte, elle devient derrière. Voilà. Donc par exemple, peut-être que ça adulte هنا هذا ثواني كليك هكا في اللاس يروح يخدم هادي يشارجي هاشيميا يخطا سي ان فلتر اوتوماتيك مي يكون سي با ان فلتر اوتوماتيك تيلي كاع لما كليكا فلتري كاع فوالا وكي ثاني انا نك
دي لي سيتويان باش تافيكتيغ لي جروب بيتو ياكو ثورة ذاكي ويقاثه لي جروب يقلان ما دي فات كريا نوتر جروب يقا خما اجوتي فوالا هذاك زعما تكريا نوتر جروب فوالا ذاكي دي لي جروباكي ما هو ياون هذا يمكن ندوغا توجور هاد لي هذا ذاكي ذا شو تصعب ذاكيني ضاف نترني نوايا ثورة لافيكتاسيون دي سيتويان اون جروب دي سيتويان تاكي اكزاكتومون كنت كليكا هذاك تفهم ذاكي ذا شي نساء ثاون دينيا ويكي جروباكي فيمينا ماسكولين ريسبونسابل ذاكي ذا عنا سبيسيال تو لي سيتويان نساء ذا عنا ويكي ليا دي جروب هاني ذا ils sont اوتوماتيك هاجا وندير يعني وا اكزاكتومون ويجيني ور تزمر ذا سنطرد لا سنتقصد لا سنتسوبريمير لا ريان ديتو باغ اكزومبل الواكي كوضو حال سوبريمير و بوفي با سوبريمير توليزيها فيريفي ماشي حاجة عارفين شتا يوكا ميم باغ اكزومبل دي ماسكول ماشي دي واحد لي فيمين كوس خما موديفي واكي باغ اكزومبل سينيور ماشي اجوتي بون معليش هذا ذاكي وزمير غالا لا غادرنو لا تكسا جو نبو با ماشي بي باسكو il est automatique اما في مينا كاع اما ماسكولين اما لي ريسبونسابل لنا اما لي زاكتيف لي ديسپونيبل لان كل جروب كاع نكري اثنين وكاع راه للنافيا ما كاع جير سبيسيال كاع واكينا جروب ادمينستراتور جروب دي ديسپونيبل اكتيفات دو فيمينا ماسكولين ريسبونسابل لي سيتويان وكاع ونزمير نموديفيي ونزمير كوس خما هكا كاع vous ne pouvez pas supprimer ce citoyen, il est affecté automatiquement à ce groupe. Alors, je vais à supprimer. Après, je vais affecter les citoyens au groupe de citoyens par défaut. À tout moment, je vais bon, généralement, tout va bien, mais quand on ne sait jamais, il est de mais هذه لأن كنا دي البريمير أما الديزيان ذاكي على مذويكي هذا أثنيا فيكتي ذا نتا أوتوماتيكمون ذا اللوجيسيال اللي يروح هذي حواس هذي سي لي ستان جروب دي ريسبونسابل تيدي يدم السيتوينات فيكتي على الجروب ريسبونسابل سي ماذا ركازة تيدي والي ماسكولا ما تمطا تيدي والي فيمينا ما إلي أديوتا تيدي والي زاديوت ما إلي أكتيفا تيدي والي زاكتيفين سي تسويت فوالا شو نظن ذاكي نزمر غادا ونديني نندكو يقن أني أنا نكو دي جروب كنمرث